اسمع، وديها من عندي، في هذا الزمان واحد ما يعيط لك على جال صلاحك، غير اللي يعيط لك يقول لك واش راهي امك. كاين ارقام عندنا في التليفون ضربت عليهم رتيله، و tellement ما يعيطوناش بزاف تنسى تقول ما عنديش تليفون. وكاين ناس معاك في الفيسبوك كي تحط photo j'aime ما يديرها لكش، vues ما يديرها لكش، ويتبع فيك في الفيسبوك كل صغيرة وكبيره، والنهار اللي يحتاجك يجيب ال numéro نتاعك من تحت سبع ارض، ما يعيط لك يبدا يدهن فيك بالزيت، وراك وش ذا الغيبه، وين كنت، وتوحشناك يا سيدي ماكش تبان. مع تقول له وانت واش راك، يحل الروبيني، وانت ما سمعتش، وانا صرالي وانا طرالي وانا طاحت عليا مصيبه، وهو يدور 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 باه يقول لك غير انت اللي لقيتك وغير انت اللي نلقاك وما لقيت حتى واحد سلفني ولا اعطيني ولا افريلي ولا اقضي لي. انا ناس كيما هادو صحاب المصالح نقولهم من ذاك سقسوا علينا باش كي تحتاجونا تلقاونا.